السلام عليكم. السلام عليكم أختي. اليوم أنا في البارك، راني نشوف شوية وراني نحوس شوية في هذا البارك. نوريلك معايا أختي العزيزة. ما شاء الله. السلام عليكم وعلى أطفالكم. ما شاء الله. ما شاء الله. معك ربي. نوريلك البارك معايا خيرها. Regarde des petits bancs où on s'assoit. Oui, tout naturel. Les enfants ils jouent ici. سلامي الحار إلى les enfants آلاء وكل الأطفال. ما شاء الله. إلى كل الأطفال. إلى كل الأطفال الجميلين. سبحان الله، خلقه جميل. سبحان الله، خلقه جميل. ما شاء الله، خلقه جميل. ما شاء الله. خلقه جميل. ما شاء الله، خلقه جميل. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. Bonjour les enfants. J'ai pas entendu les enfants. On a dit bonjour. Bonjour. ما شاء الله. سبحان الله في خلقه. سبحانه عز وجل. لا إله إلا الله. سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. كاين الحوت هنايا لي زونفون. أبنائي الأعزاء، هنايا كاين الحوت، يصطادون الحوت. الحوت الكبير. الحوت الكبير. ما شاء الله. ما شاء الله الواد. ما شاء الله. أوه. الواد. أنا نصطاد الحوت. الواد. الواد. أين نصطاد الحوت. أين نصطاد الحوت.
أين نصطاد الحوت؟ إن شاء الله. les enfants. أين نصطاد الحوت؟ سبحان الله، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله، سبحان الله العظيم، سبحان الله، سبحان الله العظيم، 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 سبحان. شجرة توت الأطفال، ننزع التوت ونأكل. شجرة توت، بسم الله، بسم الله. ما شاء الله، شجرة توت. ما شاء الله، ما شاء الله. نأكل التوت ما شاء الله. بطة، بطة تعوم، بطة تعوم، بطة تسبح وتغسل نفسها وأجنحتها. أوه. بطة تسبح وتغسل أجنحتها. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. خلقه جميل، خلقه جميل، خلقه جميل، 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 خلقه جميل، خلقه جميل. والإنسان يعتني بخلق الله، والإنسان يعتني بخلق الله. الله الذي خلق لنا رزقه، رزقا كبيرا. الله خلق لنا رزقا كبيرا. ونحن الأطفال، ونحن الأطفال نعتني بالشجر، ونعتني بالورود، ونعتني بالأعشاب، ونعتني برزق الله، خلق الله. كما نعتني بأنفسنا، كما نعتني بأنفسنا، كما نعتني
بأنفسنا كما نعتني بأنفسنا. شجرة البرقوق. شجرة البرقوق أطفال، ما شاء الله أطفال. شجرة البرقوق. شجرة البرقوق أطفال. سقط البرقوق وأكله الطيور. أكلوا كل البرقوق الذي سقط على الأرض. وفات الموسم، ولقد مر الموسم في شهر 6 جوان. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أطفال، ينبغي الاعتناء بالأشجار وغرس الأشجار والاعتناء. تفاحة، شجرة تفاحة يا أطفال، إنها شجرة تفاحة يا أطفال. وجدت شجرة تفاحة يا أطفال. نعتني بالتفاح، موسمه لا يزال إلى شهر 9. هذه التفاحات لا تسقط إلا في شهر 9، وسيأكل منها الطيور. لقد سقط منها الكثير ولكنه لم ينضج بعد. رأيتم؟ إنه على الأرض، على الأرض، ويأكل منه الطيور. الطير يحب التفاح، الطيور تحب التفاح. ما أجمله، ما أجمل التفاح. الطيور تأكله، الطيور، ولكنه لم ينضج بعد. ينضج في شهر 9 سبتمبر أيلول. شجرة كبيرة فيها تفاح كثير. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إنها كبيرة وأختها هنا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. تفاحة أخرى أيضا. شجرة تفاح أخرى بجانبها. رأيتم؟ نعتني بالتفاح، نعتني بشجرة التفاح. إنه لم ينضج بعد. لم ينضج بعد. نتركه ينضج، نتركه ينضج. إنه ينضج. أخذت تفاحتين ولكنهما سقطتا في يدي. سقطتا في يدي. انظروا، التفاح قد سقط في الأرض للطيور لتأكل منه الطيور. سقط في الأرض لتأكل منه الطيور. أطفال، نعتني بالطيور ونترك لهم التفاح على الأرض يأكلون منه. ما شاء الله. هنا كل الأشجار تفاح. نعم، انظروا، كل الأشجار تفاح يأكل منه الطيور. هنا شجرة أخرى. شجرة بعويد. نغرس شجرة بعويد وتعطينا البعويد، لكنه لم ينضج بعد. نعم، سقط على الأرض بعويد لكن للطيور، تأكله الطيور. سقط على الأرض بعويد لكنه تأكله الطيور. لم ينضج بعد، لم ينضج بعد. تأكله الطيور. لم ينضج بعد. في شهر سبتمبر ينضج. ينضج في شهر سبتمبر. أطفال، لاحظتم أطفال؟ هنا أشجار فواكه كثيرة، كثيرة تأكل منها الطيور كثيرا. ننظر، تفاح في كل مكان، التفاح في كل مكان، التفاح في كل مكان. التفاح ساقط في كل مكان، وتأكل منه الطير وتأكل منه الطيور. نغرس الأشجار أطفال، نغرس الأشجار أطفال، نغرس الأشجار
وتعطينا التفاح، وتعطينا البعويد، وتعطينا البرقوق، وتعطينا العنب. شجرة تفاح كبيرة عملاقة. نرى التفاح في الأعلى. لا لا. ها. وهنا التفاح. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. التفاح ساقط في كل مكان، لكنه لم ينضج بعد. سقط كل التفاح الذي لم ينضج، ولكن الآخر بقي في الشجرة لكي ينضج إلى الشهر القادم. وسوف هنا أيضا تفاحة. هنا أيضا شجرة تفاحة. شجرة تفاحة مملوءة بالتفاح أطفال. إنها مملوءة بالتفاح لكل يأكل منها الطير والإنسان الذي يأتي ليتنزه ويجعل نزهة هنا. الشهر المقبل سيجد التفاح ناضج ويأكل منه عندما يتنزه في الحقل. انظروا، انظروا. الله يحب الغرس، يحب غرس الأشجار. الله يحب غرس الأشجار. ما شاء الله، ما شاء الله. هنا أيضا شجرة أخرى، وهنا شجرة أكبر، وهنا شجرة أكبر. هنا شجرة أكبر فيها التفاح في كل مكان، في كل مكان. نغرس الأشجار في الحقول، وفي كل مكان، حتى على طريق، ويأكل منه الطير ويأكل منه الإنسان في نزهته. عندما يتنزه الإنسان يأكل منه. الشهر القادم سوف يكون ناضج، يكون ناضجا ناضجا. لاحظوا أطفال، لاحظوا التفاح. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله أطفال. غرس الأشجار، ما شاء الله. غرس التفاح في كل مكان في هذه المنطقة من الحديقة. التفاح في الأشجار في كل مكان. والبعويد والإنجاس. الإنجاس هو البعويد بالدارجة الجزائرية. انظروا أطفال، الإنجاس. انظروا أطفال، انظروا. تفاح في كل مكان للطير، يأكل منه الطير ويأكل منه الإنسان عندما ينضج. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أنا أريد أن أذهب إلى المرحاض. في الحديقة يوجد مرحاض. يوجد مرحاض هنا. لا، ليس هنا. هنا مرحاض. يوجد هنا مرحاض. الأطفال يذهبون إلى المرحاض في الحديقة. يوجد مرحاض جميل. يوجد مرحاض جميل لجميع الأطفال والكبار أيضا في الحديقة. تلاحظون أطفال أشجار التفاح في الحديقة؟ تلاحظونها؟ ما شاء الله أطفال، ما شاء الله. التفاح في كل الأشجار هنا. نتبع ذلك. الآن نمشي ونمر على منطقة أين نضع كل أوساخ المنزل التي ننزعها من الخضر عندما نطبخ الخضر. الأطفال عندما نطبخ الخضر ننزع القشور، وهذه القشور لا نجعلها في الأوساخ العادية، نجعلها مع الأوساخ القشور لكي تنضج ونضعها في التراب مرة أخرى. لاحظوا أطفال، هذا هو المرحاض للأطفال الذين يريدون أن يذهبون إلى المرحاض. لاحظوا أطفال، يريدون الذهاب إلى المرحاض. لاحظوا أطفال، هذا مرحاض الأطفال والكبار أيضا. هذا مرحاض كبير. عندما نتنزه ونأكل في الحديقة نذهب إلى المرحاض. نعم أطفال، لاحظوا، لاحظوا أطفال، لاحظوا أطفال.
ما شاء الله. جميل. لاحظوا هنا فوق المرحاض يوجد بيت خاص بيت خاص يرقد فيه les chauves-souris. Un gîte pour les chauves-souris. يرقد فيه les chauves-souris. Alors les chauves-souris هما طيور خاصة لا ترى في النهار، بل ترى كفي الليل. هذا فوق المرحاض يوجد بيت خاص لشوف-سوري، باش يرقدوا فيه في الليل، في النهار ويخرجوا في الليل، خاطر عيونهم تشوف غير في الليل. وصلنا إلى حديقة أجمل. هنا نشرب الماء عندما نعطش. هنا نشرب الماء عندما نعطش. نعطش في الحنفية. نشرب الماء في الحنفية عندما نعطش. عندما نعطش. المرحاض دائما والحديقة. هنا يزرعون الورود. هنا منطقة الورود. منطقة التفاح انتهت، هنا منطقة الورود. هنا يزرعون الورود. هنا يزرعون الورود والأشياء الجميلة. ويصنعون كراسي من اللوح، من الخشب، خشب الحديقة. أطفال، لاحظتوا كيف يزرعون في الحدائق؟ أطفال، الله يحب الزراعة في الحدائق. لاحظوا أطفال، هنا أيضا منطقة أخرى مزرعة أيضا. الأشياء الجميلة التي نعتني بها. لاحظوا أطفال، لاحظوا الأطفال. لاحظوا هنا الأطفال. هذه هي الحديقة، اسمها، هذا اسم الحديقة. هذا اسم الحديقة، وهذه خريطة الحديقة. هذه خريطة الحديقة. هذه خريطة الحديقة. خريطة الحديقة. خريطة الحديقة. لاحظوا أطفال، هنا نزرع ما شاء الله. هنا نزرع ما شاء الله. الأطفال يحبون الزراعة. دوارة الرياح بجانب المرحاض يوجد دوارة الرياح جميلة. أطفال جميلة جدا. وتوجد دار خاصة بالذين يزرعون، بالأطفال الذين يأتون للزراعة. هذه دارهم، أين يجهزون زراعة الأشجار في الحديقة. هذه دارهم خاصة بهم. هذه دارهم. الأطفال يجهزون زراعتهم هنا في هذه الدار، ثم يزرعون كل شيء. الآن سأريكم أين نضع أوساخ الخضر، قشور الخضر، لكي لا نرميها في الزبالة، ونضعها في أكياس، ونجعلها في صناديق، ونأتي بها كل طفل في المنزل يأتي بالقشور ويضعها في صندوق، وتبقى القشور في الصندوق. ثم نغذي بها الأرض. لا نضع قشور الأكل وقشور الخضر والفواكه، نضعها في صناديق كهكذا. نضعها في صناديق. لاحظوا، نضعها في هذه الصناديق. كل طفل في البيت يأتي بقشوره في كيسه ويضعها في صندوق كبير كهنا.
كهنا. ثم ينساها، وهي تتحول إلى غذاء للتربة. وهي تتحول كغذاء للتربة. وهي تتحول كغذاء للتربة. لا نرمي قشور، لا نرمي القشور أطفال، لا نرمي القشور. القشور توضع، نرميها في صناديق، ثم نضعها في التراب. ثم نضعها في صناديق كبيرة جدا من الخشب، ثم نغذي بها التربة، لأننا نزرع. لأننا نزرع أطفال. نضعها في صناديق. ترون أطفال؟ الآن سنرى بيت الحشرات. تعالوا أطفال، نرى بيت الحشرات. سنرى بيت الحشرات أطفال، تعالوا. هذا هو بيت الحشرات. تتغذئي هنا. لاحظوا، هذا هو بيت الحشرات. هذا هو بيت الحشرات. لاحظتم؟ نسميه ملجأ الحشرات. ملجأ الحشرات. لوتيل ديز انسكت. ما شاء الله. هذا هو ملجأ الحشرات. نضعه هنا الحشرات. لاحظتوا؟ ملجأ الحشرات. تأتي الحشرات هنا لتأكل. نحافظ عليها الحشرات أيضا. كل الحشرات هذا هو ملجأها. كل الحشرات هذا هو ملجأها. لاحظوا، لاحظوا، هذا هو ملجأ الحشرات. هذا بيت الحشرات. بيت الحشرات. هذا هو بيت الحشرات أطفال. الآن سنرى أشياء أخرى. الآن سنرى بيت آخر للحشرات. لاحظوا، لاحظوا. بيت آخر للحشرات، أظنه قديم لأن الآخر جديد. هذا أظنه قديم. هذا بيت الحشرات قديم. نعم، إنه قديم. هذا بيت الحشرات قديم. هذا بيت قديم للحشرات. تعالوا أطفال. لذا الله يحب غرس الأشجار والمحافظة عليها في الحدائق. تعطينا الفواكه، تعطينا فواكه كثيرة. ونحافظ على القشور، لا نرميها في الزبالة، نرميها في أكياس مثل هذه. ونغذي بها التربة. ما شاء الله أطفال. ما شاء الله. دوارة الرياح نلاحظها من هنا، تدور سريعا، تدور بسرعة. تدور بسرعة، بسرعة كبيرة تدور. الآن وصلنا إلى النهر. ما شاء الله. لاحظوا أطفال، نحن على النهر. هنا السمك، يعطون له الأكل. السمك في النهر. السمك أيضا نحافظ عليه أطفال. السمك في النهر نعطوا له الأكل. ومنهم من يصطاد، منهم أطفال مع آبائهم يأتون لصيد الأسماك الكبيرة، ليست الصغيرة. الصغيرة نتركها لتكبر، لا نصطادها. وهنا لاحظوا أطفال، هنا أيضا صيد الأسماك. ونمشي ونتجول أطفال. الأسماك أيضا نعتني بها ونتركها في الأنهار تنمو وتكبر وتلعب حتى تكبر ونأكلها ونصطادها. أطفال، ما شاء الله أطفال. حدائق
لنتنزه ولنأكل التفاح والإنجاز والعنب، ونرمي القشور في صناديق لنغذي بها فيما بعد، لنغذي بها فيما بعد التربة، نرميها في التربة ونغذي بها فيما بعد التربة. أطفال، الأطفال يأتون مع آبائهم الغذاء هنا. أحسن السياحة هي الأكل في الحدائق مع آبائنا أمهاتنا. أحسن السياحة هي عندما نذهب إلى الحديقة الكبيرة ونأكل مع جدي وجدتي وأبي وأمي وإخوتي في سرور ولعب وفرح، ونغرس الأشجار، في طاولات، نغرس الأشجار لكي تكون لدينا حدائق كبيرة ونأكل فيها ونتنزه فيها، وهي أحسن السياحة لنحافظ على البيئة في بلادنا، وتكون لنا حدائق جميلة جدا. حدائق جميلة جدا. أين يأكل؟ لاحظوا، الناس تأكل تحت الأشجار في الظل، وهي أحسن السياحة. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إلى اللقاء أطفال، إلى اللقاء، إلى اللقاء أطفال. لا تنسوا غرس الأشجار والحفاظ على القشور في صناديق من الخشب وتغذية التربة بها. إلى اللقاء.